سلام الله عليكم متابعي قناة أنماط. يفضل العديد من الأفراد تربية القطط في المنزل لما تضفيه من بهجة وسرور، كما أن القطط عادة ما ترتبط بعلاقة مميزة مع الإنسان، وهي من الحيوانات الأليفة التي يسهل تربيتها. وعلى الرغم من اختلاف القطط المنزلية فيما بينها من حيث الصفات الشكلية والسلوكية، إلا أنها جميعا تشترك في نفس السلوك الذي تفرضه عليها غريزتها وعوامل أخرى خارجية. لذا فخلال هذا الفيديو سنجيب عن التساؤل الذي يشغل بال العديد من مربي القطط، ألا وهو: لماذا تنقل القطط المنزلية صغارها من مكان لآخر؟ تابعوا معنا. هناك بعض الصفات الفطرية التي ورثتها القطط المنزلية عن أجدادها، منها الرغبة في التخفي خوفا من الأعداء، وبما أن القطط حديثة الولادة تكون غير قادرة على الرؤية أو السمع، مما يجعلها تعتمد على الأم اعتمادا كلي في الحصول على غذائها من خلال الرضاعة، وكذلك في منحها الحماية اللازمة. والقطة الأم عادة ما تكون ذات مشاعر مرهفة بعد فترة الولادة، وتكون شديدة الخوف على أولادها، مما يجعلها تشعر بالتهديد الشديد من أصغر الأسباب. وبالتالي ففي حالة شعور الأم بوجود شخص غريب بالمحيط أو وصول رائحة غريبة إلى أنفها، فهي تقوم بتغيير مكان الأولاد بصورة سريعة، اعتقادا منها أنها بذلك تقوم بحماية حياتهم من التهديد المحتمل. كما سبق وأشرنا، فقد ورثت القطط بعض الصفات عن أجدادها الذين كانوا يستقرون بالغابة معظم الوقت، لذلك فقد تدفعها غريزتها للبحث عن مكان أكثر ملائمة من وجهة نظرها لأولادها، ويوفر لهم الأمان بصورة أكبر. لذا ينبغي ترك تلك المساحة للقطط كي تشعر بالأمان والاستقرار النفسي بالصورة التي تراها، ما دام لم يؤثر ذلك على معدل نمو القطط الصغيرة. تمتلك القطط ذاكرة مميزة تجعلها تتذكر انطباعاتها عن الأفراد من حولها بصورة دقيقة، وبالتالي فإن كانت تمتلك انطباعا نحو شخص معين فليس من الوارد أن تقوم بتغييره بالمستقبل القريب. لذا ففي حالة ما قامت القطة بتكوين ذكرى سيئة بالماضي نحو أحد الأشخاص، فهي ستظل تحمل نفس الانطباع نحوه، مما قد يدفعها إلى تغيير مكانها. كما أن صوت نباح الكلاب قد يؤدي إلى شعورها بالخوف والذعر، مما يؤدي إلى تفضيلها تواجد الأولاد بمكان آخر أكثر حماية لهم. بعد مرور فترة معينة من ولادة القطط، ستحاول القطة الأم تدريب أولادها على الخروج والتعرف على البيئة الخارجية المحيطة بهم، كما أنها ستقوم بتدريبهم على تناول الطعام، وكذلك صندوق الفضلات أو اللتر بوكس. وبالتالي فهي ستحتاج أن تكون قريبة من مكان الطعام لتسهيل تلك المهمة عليها. كما أن القطط بطبيعتها تفضل التواجد بالأماكن المظلمة عن التواجد بالأماكن ذات الإضاءة القوية، لذا يتوجب على المربي مراعاة تلك النقطة عند اختيار مكان إقامة القطط، خاصة عند الولادة.